راح احط لك فوقها علامة بس عشان يعرفوا انها لفواز. يا زلمة الله يسعد دينك يا زلمة، عشان تعرف اني احسن منك، عرفت؟ هاي عشان تعرف انه لها فواز. بس لا كابتن مش جبل عم نعمل. لا لا بعرف اسوي، انا بعرف اسوي حر من زمان. استوديو هون حر صراحة. شوف شوف بس معلش شغال مستحيل مش ملحق. لا لا مش عارفك. ايش اسوي؟ اطفي النار؟ انا عم بعمل هاي عشانك كابتن. اوف لا لا مش عارف. خبيصه. لا لا علي الطلاق. معلم معلم فواز، شو معلم، شغل ناديلي- الفرن؟ ناديلي شو اسمه، ناديلي شو اسمه فواز. ناديلي شو كم دقيقة؟ انا حطيت 10 دقايق. علمتها طيب عشانك احكي. راح نحطه 10 دقايق وسام بس تحكيش قد ايه. استنى لازم يعرف. وسام شوف شوف فواز. ايه بدنا المكنسة. لا المكنسة. صباغ، انت عارف انه عم بيعمل لي فخ وما عم تحكي لي، حتخسر صداقتك لا معي. لا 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 لا. صباغ اذا بصير واقع في الفخ. وسام تعال علي وسام. صباغ احنا اصحاب. وسام تعال علي وسام. يا زلمة هذا ما بيوقع بالسهولة. شم عطري. لا لا تشمش. شم عطري. يا زلمة شميته تضايقت اول ما فتت. شم عطري بابا، بمزحش معك، شم عطري. ايش بدك تسوي؟ شم عطري. والله بطلت اوثق فيك، ما انا مش عارف شو اتوقع. شميت لا عطره؟ طبعا لا. شميت؟ ما بنصح، انا وديتك لهون بس ما راح اوديك لبعد هون. طبيعي. وسام شم عطري. تخلينيش اكسفك شم على الهوا. عطري. لا تخليني اكسفك. بالله عليك شم عطري. لسه في يعني احنا قد ما احنا شاطرين جد لسه ضايل. والله ما حدا شم عطري. ماشي ده شم عطره. انا شاطر يا جدع. والله يعني عشان ما اكشفه على الهواء. والله حبيبي يا وسام. الله يخليك يا رب. شميت خليت شم عطري. الله يخليك. اعوذ بالله. دقيقة حط وجهي وسام. تكنس الشوكولاتة. وسام شوكولاتة، ما عملت لك شيء وسخ صح ولا لا؟ لا شوكولاتة هاي. قص. انا بتمنى تكون قيم. شوكولاتة عن جد. قيم 100 100. استنى استنى خلينا نشيل هاي. طباخ في اودي؟ لا لا فواز هسه راح افوز عليك وراح اعطي الشرط لوسام. قول وحياة النبي. والله وسام جاهز حالك تعطيه شرط؟ انا عرق وشوكولاته مش ملحق. حر ودمك. وسام قرب حاله. قص اتوقع هيك ما تمام. توقعتش هالقد حركم، كنت تنبهوني برا بس هسه هون فهمت. لا معلم معلم، فواز. اجلد الجليات، اجلد فواز. الجليات، نظفوا يا وسام. فواز. نظفوا. فواز تعال شوي. يلا خلينا بس، خلينا امسح هاي. عشان تعرف انا قد ايه يعني بتحبني. بحبك. تعال شوف. جرفتني بحبك. بس تعال شوف، تعال شوف. انا مقضيها عند زبالة ولا مناديل؟ يا زلمة يلا حس يلا، يلا، كلها خطوتين. يلا. هسا اول ما تطلع عليها شو بتشوف؟ تبعتي وحياة النبي انك زقط. كان عندك فرصة توقعه يا ما انا احسن طيب، منه. والله انه طيب، كثير بس أحسن انا منه. حقير. شباب اسالكم سؤال وتجاوبوني بصراحة. هسا احنا برنامجنا هذا بيهدف للكوميديا وبيهدف للاكل اللي بنعمله. ولونس ما شاء الله عليه بيطبخ، بس مرات المقادير ومرات اشياء ما بتساعده بيخرب انا حاسس الأكل. مرات انت بس بتخرب وين لي أحط الأكل. بس سؤال يا وسام، شو تجربتك الرمضانية هاي كانت؟ كيف كانت؟ مع لورنس كثير حلوة. لا وتجربتك في المسلسل والتجربة اللي احنا اسئلة جد. عن جد، عن يا جد. زلمة بطلت اوثق فيك. تردش يا علي زلمة يا قال لي زلمة، لورنس اذا انت بتسالني بجاوب. صار في أنا زي صار عندي صفر ثقة من صار عندك. في زي الراعي اللي سرقوا الغنم وعرف يضل يجي يقولهم. وبيحكوا هاي الجملة وبرضه بوقعوا ناس. هسه بدنا.